جاتو العيد. بون عندي هنايا 250 غرام دو بور، 250 غرام زبده، نديرو لها 4 مغارف سكر غلاس، ما نعمرهمش بزاف. بون هاد الجاتو يجي بزاف طري، بزاف بنين. كما قلت لكم عندنا 250 غرام زبده، 4 مغارف سكر غلاس، وزوج مغارف كبار ونص فلون تاع كراميل. انا كنت طحنته شويه ما يبقاش هذاك السكر كريستاليزي. قلت لكم زوج مغارف ونص. نزيدو اون بانسيت سيل اي شويه بين صباعتك باش ما يجيش صايمه. وعندي لاغون تاع لافاني، سينو تبغي ديري كراميل تاني نورمال. فوالا لا فاني ليكيد عندك صحه، عندك بودر ديري بودر. نخلطو كامل هادو باش يرجعوا اون كريم، ونبداو نزيدو في لافارين. فوالا قبل ما نزيدو لافارين نزيدو صفار تاع حبه بيض ونخلطوهم كامل مليح، ومن بعد نزيدو لافارين. فوالا ولينا هذاك الخليط كيما اون بوماد. نبداو دوكا نزيدو في لافارين من 400 غرام. بون كاين لي تجيك قليله على حسب لافارين تاعك، كاين لي شغل تشرب وكاين لي لا، تقدر يا تزيدي فوق 400 يا تنقصي. بون درنا لافارين، نزيدو قيس مغرف تاع قهوه، خماره تاع غاطو، هاني فيغ شوميك. فوالا نبداو نلمو في هذيك العجينه غير بشويه. نبداو نزيدو في لافارين. بون ما نيبسوهاش بزاف وما نخلوهاش طريه ثاني بزاف، خاطر تصابلي. بون فوالا هنا لمينا العجينه، شوفوا كيفاش راهي مليحه، ما ناشفه بزاف ما راهي يابسه. نجو دوكا نحلوها ونشكلو الاشكال اللي انا باغيينهم، صدير ديري كاري ولا ديريها غون كما تبغي نتيا. نبداو نحلو فيها دوكا نحلو غير بشويه. انا هنا غادي نديرهم كاري. بون للحبه نديرو وحده نورمال، نرقو لاباط بيان سور باسكو غادي نديرو فيها 3 طبقات، وزوجه والثالثه بلوتو نديروها بهذا الشكل. فوالا غادي نكملوهم كامل كما قلت لكم، نديرو زوج نورمال والثالثه نديروها بهذا الشكل. دونك غادي نكملهم كامل، نعاود نديرهم يطيبوا، وكي نكمل نولي نلصق فيهم، نعاود نوريكم علاش درنا كيما هكا، نوريكم علاش درت كيما هكا. بون نجو دوكا نلصقوا هذوك الحبات. انا هنايا درت اللي درتهم معاكم، وزدت عجينه واحده اخرى نفس العجينه، برك في بلاصه الفلون تاع الكراميل درت فلون فريز، درتهم على شكل دائري. بون هنا غادي نعملوهم، شوفوا كيفاش كما قلت لكم علاش درت 3. نديرو شويه كراميل هنايا من تحت، بعد نديرو هذه، نديرو في الوسط كراميل،
باش تلصق مع الحبه اللي من الفوق. نزيدو نديرو هاد الحبه هكا نكملوهم كامل هكا. نزيد معاكم وحده. بون نستعفوه الكاطو باسكو يجي بزاف خفيف يتفتت، دونك ما تنحوش من البلاك تخرجوه من الفوق حتى يبرد باش ما يتفتت لكمش باسكو بزاف يتفتت. فوالا نديرو هادي ونزيدو هادي فوقها. غادي نكملهم كامل ومن بعد نرجع لكم في الكلاصاج. بون دوكا نديرو الكلاصاج. انا هنا عندي كميه تاع كاوكاو حمصتها وكسرته كيما هكا خشين راكم تشوفوا، خليته هكا خشين ودوب شوكولا تاع كلاصاج. بون انا شوكولا ما نزيد لها حتى حاجه، بزاف اللي تخسر لهم شوكولا باسكو يزيدوا لها صوالح، يزيدوا لها حليب ولا يزيدوا لها ما، دونك دوبيها ما تزيدي لها حتى حاجه، صوف اذا بغيتيها هكا تكون تبغي شويه زيدي لها شويه تاع زيت. هذا ما كان. نديرو هذاك الكاوكاو اللي حمصناه قصرناه هنايا كيما قلت لكم. الكميه شغل عينك يا ميزانك، كل ما تجيك بون تولي تخدمي بشوكولا بيان سور كل ما تجيك ثقيله تزيدي تجيها فوق النار. بون نبداو الكلاصاج. هكا ونخلوه نحطو مليح هاد لي كوتي. فوالا نديروها خلوها تنشف. كيما قلت لكم الكاطو ساعفوه باسكو بزاف راهو جاي يتفتت. كيما هنايا ما غاديش نزيد نديكوري، غادي نخليه هكا سامبل، غير هذاك هاد الكاوكاو اللي بشوكولا بزاف، ما غاديش نزيد نخلط فيه. ما بغيتش حاجه تكون بزاف شارجي، بغيت توجور الحاجه سامبل. كيما قلت لكم انا صنعت زوج نواع بهاد لاباط ميم بات. درت كراميل اللي راني غطيتها دوكا بشوكولا، ودرت لوغو تاع الفريز في بلاصه الفلون. درت اللوغو تاع فريز، دونك ندير له شوكولا بلون ثاني، ندير له كلاصه شوكولا بلون ونزيد نديكوري بحاجه اخرى. فوالا شوفوا كيما قلت لكم انا خدمت دو بات ديكوريتهم ثاني مختلفين. درت هذا اللي وريته لكم من قبل، وهذا اللي قلت لكم درته بالفلون تاع الفريز. درت لها كلاصاج بلون شوكولا بلون بلوتو بلونش. فوالا